قلم على أندونيسيا. قسما بالله مسكته هو حشرته هنا بالغرفة. سمسم بسة كده. أندونيسيا أحسن من وجهك يا ركبة أسود. سعودي، حمر النوادر، حمر المطاقق والله. أطقع بوجهك. أندونيسيا أحسن منك أنت. أندونيسيا ما شاء الله تبارك الله كده، ما في شعر من الله كده. بشرة نظيف، ناعم كده مرة، سمسم حرير. والله سعودي يجي مكوى كبير، كرشة كبير. أول مرة شفته مكوى فيه حبوب. يلعن أم الحالة يا شيخ، إيش هذا؟ سوي تنظيف بشرة، تنظيف مكوى. يعني وجهه سمسم طيزه هذا. لا، بعدين كله شعر، كل محل شعر. إيش هذا؟ قرد هذا ولا إنسان؟ أندونيسي ما شاء الله تبارك الله، جمال ودلال وما شاء الله عيون حلوة كده، مشدود على ورا كده، يعني صغير كده، حلوة فتفوتة، نعومة، ركبة ما في أسود، كله.